160 ساعة وغيجي رمضان ان شاء الله. بغيت نقول لكم رمضان كريم. ال plaque اللي غيسهل عليكم الخدمه. شوفوا تبارك الله قداش كيدير الاومليت. شوف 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 اومليت اخويا، الاومليت انت، الاومليت اخويا من داك الشيء الرفيع، ما كتلصق ما والو. شوف شوف انت الاومليت ديرو بلا زيت، كتشوي الكفته. شوف ليا الكفتة، شوف من قبيلة وانا حاطه هنايا، هايا شوفوا الكفتة كيتقرملات. كيدير البطبوط، كيدير المسمن. 90 سنتيم اخويا، 90 سنتيم عندي هنايا. الثمن ديالها 399 درهم. هاد ال plaque هذا غتاخذوه ب 300. عافاكم كتبوا لي في التعاليق اش من مدينة كتمناو اواني شعيب يحل لكم فيها. فين راه كتبتوا لي سلا وحلينا لكم في سلا. حتى نتوما دابا في التعاليق كتبوا لي اش من مدينة كتمناو اواني شعيب يحل لكم، باش حتى نتوما تاخذوا، باش حتى نتوما تاخذوا هاد ال pack هذا ديال هاد المقيله ب 60 درهم 1200، باش حتى نتوما تاخذوا 6 من هادو ب 20 درهم، ها 400، باش نتوما تاخذوا الجبيبينيه 3 ب 25 درهم، وتاخذوا هذه ب 5 درهم، وتاخذوا باكية الكيسان كريستال ب 20 درهم، وتاخذوا الزياته pack ب1000 ريال، ها هو pack ب1000 ريال الزياته بالسيبوره ديالو. اخوان عافاكم، المحل ديالنا في المدينة ورا بنك المغرب حدا الكره الارضية. الا وصلتي حدا الكره الارضية سول على اواني شعيب. انت l'aspirateur sans fil كتخدم بلا ما تركب ال prise، هاهي كتشارجا عوض 14000 ريال ولا 16000 ريال غنبيعها لكم انا ب 399 درهم. وهذه اللي بالرويضه ديالها 199 درهم. هذه غادي كاينه غير في الفرع ديال المدينة اللي ورا بنك المغرب حدا كره ارضية. باقا عندنا شي 100 بياسه، اللي جا ليها غنديروا لها liquidation. كانت ب 4000 ريال غندير ليها 130 درهم. يلا كلشي غيعيش مع راساتو. كلشي partager ال live الاخوان. المقله ديال 70 درهم مازال كاينه، ولكن ما بقيتش كنبغي نبينها في ال live حيت كتجيو ما كتلقاوهاش، كيطيروا بها الناس. وانا شي حاجة الا كتجيو وكيطيروا بها الناس ما كنبقاش باغي نبينها لكم باش ما تجيوش وما تلقاوش وتقلقوا. المهم اللي جا غدا مع 10 الصباح غيلقاها، الا ما لقيتهاش في شي محل عرفها سالات. ما جوج ب 60 درهم، 99 درهم. ها هو الفران قرب يسالي، 60 لتر دوتشمان 3000 واط، كاين فيه الشوايه، فيه ال ventilateur، فيه البوله، 1300 درهم عوض 34000 ريال. السوبيرا 2600 بجبابنا وبطباصلها. هاهي الشبيكه ديال الخبز 30 درهم، هذه الذهبية 199 درهم. المحل ديالنا في المدينة ورا بنك المغرب حدا كره ارضية، توصلوا للبرنس سولوا على اواني شعيب. البرنوصي ورا النيابة، اسلا ملاصق مع محطة القطار سالا تابريكس، سلا حدا محطة القطار سالا تابريكس. الحسان في الرباط حدا باب الديوانه، المنال حدا سناك انس، الرحمة حدا ال terminus ديال 50، والمحمديه en face مع ليديك والمطاحن. حيت المحل ديال الجوطيه مازال عندنا ولكن ما غتلقاوش فيها ال solde كامل. الناس ديال المحمدية هبطوا حدا المطاحن، تما غتلقاو ال solde ديال اواني شعيب. فراسكم ال hachoir ب 2600 حصريا في المغرب كامل غير عند اواني شعيب. ال hachoir ايتيمات ب 130 درهم في المغرب كامل غتلقاوها دابا غير عند اواني شعيب. 3 ايترو 150 درهم. ال blender ايتيمات ديال الزاج 180 درهم، inox 199 درهم، البانيني كبيرة 199 درهم. ال air fryer ات الاخوان سالاو، غيكونوا عندي الخميس والجمعة والسبت والحد. هاد ال stock اللي باقي عندي في المحلات هو اللي باقي، اللي غيتسنى حتى السيمانة الجاية عادي ياخذ ال air fryer غنقول ليه سالا. حتى هي 100، ها هي هادي 12000 ريال، و10 ايترو 14000 ريال، و14 لترو 15000 ريال. العجانه 7 ايترو 700 849 درهم، 5 ايترو 599 درهم. اخوان عافاكم، عافاكم الاخوان، كلشي partager معنا ال live. شكون اللي غدا غيجي ياخذ هاد ال plaque يكتب لي في التعاليق انا جاي. ال plaque 399 درهم غيسالي غيسالي، راه كيف الزيادة ديال 20 درهم سالات، حتى هاد ال plaque غيسالي غتندم عليه. عافاكم ال air fryer غتسالي، الله يرحم لكم الوالدين. راه ما تنبغيش نحلف في اللايفات والله العظيم الا ال stock اللي عندي في المحلات هو اللي كاين. في ال air fryer. غتسالي غنقول لك سالات. ال hachoir ايتيمات stock اللي عندي في المحلات هو اللي كاين. ال blender حتى هو، كلشي غيسالي. انت ال blender، ال hachoir، ال air fryer وال plaque. انا ما قلتش لك ال mixeur غيسالي، ال plaque غيسالي، ال réchaud غيسالي، ما قلتش لك البانيني غتسالي، ما قلتش لك المقراج غيسالي، ما قلتش، ولكن هاد ال hachoir وال blender وال air fryer وال aspirateur وال plaque غيسالي. والاخوان عافاكم، l'aspirateur هادي 199 درهم، 100. شكون اللي غيجي غدا l'aspirateur؟ اكتب لي في التعاليق انا جاي. ال réchaud هو هذا ياك. عندي واحد الموديل ب 70 درهم وهذا 99 درهم. وعلى جوج شحال درنا ليه؟ على جوج حسنه 100 100. هذا كنا دايرين ليه 199 درهم، زدنا نقصنا فيه 30 درهم، رجعناه ب 170 درهم. يلا عيشوا ليا مع راساتكم. ال air fryer 12000 ريال، ايتيما tactile digital 10 اترو 14000 ريال، 12 لترو ب 15000 ريال. air fryer ناقصين ليه في الثمن بزاف الاخوان، اي باش تكونوا عارفين. شكون اللي غيجي غدا الاخوان؟ امتى يحل المحل الجديد؟ قريب غنحلو جوج فروع، قريب غنحلو جوج فروع وغنعلنوا عليها. ال blender اخوان عافاكم، غنسولكم شي اسئلة وغتجاوبوني في التعاليق، لان ال stock ما بقاش. اللي غيجي على قبل ال hachoir يكتب لي ال hachoir في التعاليق. 2600 3000 ايتيمات qualité واعرة واعرة واعرة، تنقول لكم واعرة. راه ما نقدرش نجيب شي حاجة كتخسر، لان ال client تلقى معاه مشكل. الا جبت شي article فيه شي défaut راه تلقاو مشاكل كثيرة مع ال client، وحنا عندنا المصداقية والصورة ديالنا كنحافظوا عليها. الله يخليكم، احسن hachoir كاينه عند اواني شعيب دابا. اللي غيجي على قبل ال hachoir اكتب لي hachoir في التعاليق. ال moule ديال الكيكه 60 درهم، كتبوا لي ال moule ديال الكيكه. ال blender 180 درهم، inox 4000 ريال، كتبوا لي ال blender. البانيني 199 درهم، ال air fryer 12000 ريال، 10 لتر 14 و 12 لتر 15000 ريال. كتبوا لي المقلاة الهوائية. اللي غيجي على قبل شي حاجة يكتبها في التعاليق. العجانه 12000 ريال و 7 لتر 17000 ريال. اللي غيجي على قبل شي حاجة يكتبها في التعاليق. واللي غيجي على قبل ال plaque يكتب لي، بلاتي نقول لكم بالعربية اش كتقال، الشوايه الكهربائية. هاي هادشي راه سخون بزاف، غنحيدو صافي بارك عليه. شوف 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 تبارك الله الدقر من هادشي. شوف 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 واعرة واعرة. 399 درهم، 399 درهم. المهم الاخوان كاينه promotion في الكوكوطات، ناقصين لهم في الثمن. تيتانيك 299 درهم. كاين عندنا البلاطوات 199 درهم. كاين عندنا البرامي، الشباكي ديال الخبز، ال air fryer، المقارج. promotion في هاد les plateaux ديال inox، promotion حتى في هاد اللعيبة هي 20 درهم، 400 ريال، فيها 16 البياسه. promotion كذلك في الجباب من 5 دراهم. promotion في هادو 3 ب 99 درهم. promotion في هادو ب 5 دراهم. promotion في كلشي ناقصين لي في الثمن. شكرا لكم بزاف على المتابعة، مرحبا بكم. كنتم مباشرة مع اواني شعيب، ال hachoir وال blender وال air fryer. كنأكد على ال air fryer. علاش كنأكد على ال air fryer؟ لانها غتسالي في هاد اليومين. air fryer 599 درهم، ايتيمات 10 اترو 699 درهم، 12 لترو ب 749 درهم. عافاكم اللي بغى يجي ال air fryer يجي لها غدا. فين كتمناو نحلوا اواني شعيب؟ كتبوا لي في التعاليق فين كتمناو. الشوايه الكهربائية عندي la marque لوكسيوس وعندي la marque كيتشالاب، كلهم نفس les marques الاخوان. عندي ماركة واعرة، كنأكد لكم ان هاد المقلاة الهوائية، ان هاد الشوايه الكهربائية احسن ماركة هي اللي كاين عند اواني. انتم كتشوفوا مباشرة. مباشرة مباشره. واش كاينه شي مباشرة احسن من هذه؟ شوف، مباشره، ما كتحرك ما والو، qualité واعرة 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 واعره. شوف هنا فين كيبقى ليدام وداك الشيء. شوف شتي، ها هو الليدام كيبقى هنا وكتحيد هادشي. الناس اللي غيجيو عندنا من برشيد وسطات ومراكش والجديده، تنقول لكم الفروع ديالنا اواني شعيب، centre-ville ديال كازا. الا وصلتي حدا كره ارضيه، سول على اواني شعيب. كره ارضية راه في الظهر ديالنا حنا، بلا ما جينا حدا بنك المغرب في الظهر ديالو. البرنوصي ورا النيابه التعليمية ديال البرنوصي، حنا في الظهر ديالها. الرحمة جينا حدا ال terminus ديال الطوبيس النمرة 50. المحل ديالنا في الرحمه، terminus 50. الرباط المنال حدا سناك انس حسان، حدا باب الديوانه، حدا طاكسيات ديال الخميسات وتيفلت. وسلا ملاصق مع محطة القطار سلا تافريكت. والمحمديه en face مع المطاحن وليديك، حدا la gare ديال ال train. شكرا على المتابعه، مرحبا بكم، كنتم مباشرة مع اواني شعيب.